سلام كمي تنحو كبران تقاتلتنا نزعات زحرنا لكم حدشت زيناتات حجنا لكم مسينا لنام وانا وزخون زيناتات بوانو نخبطحكم سبسكرايب بمقبار بيتسب كتكونوا بمعدام بفلما غندر زيناتات نباهم كنبل عب شارينا سعرات زبطحو سراويت فيدرالن سراويت زبعت كزن عب كل محارة حدش من قصغاس مجمار سعيبو من قيست تقراي دما سراويت تقراي عبتي عب شارينا زنبرا وقع عوات كم زحفة قليس الله بفلما خندسو سمريتنا يوم زرزر مروخاتن موتاتن وق شررنا زقلص حبريتا موصو سعيبو تمالي حمل إسران شدشن كلتشن عصر شمونتن عمتا مردما بوردا قلو مخدافولي بوتا زبان حصاز تخيد ناي صمدو مدب سعيبو ناي وق نفاريد كم سرعيت تقليس الله زرزر حيزنا لنام أبي أحمد مراحة تجراي انتقتيلو كينات زود أسل مسألة بلعلم منبر مراحة تجراي سقم تكوسد من قصقاس مجمارو نايزبلون كالوتن حبريتاتات حيزنا لكم قريبنا لنا نهت كاتولنا دما بخبر نعدمكم ناب زرزراتهم كنسجر أب شررنا سعرت زبطحو سراويت بلصقنان زبعت كزن أب معراب تግራይ حدوش من قصقاس جميروم فصام الأخت بلصقنا زخنن نبسو زبعت كزيل صوع شفت عصب سراويت دمك ازودو صعنتو سراويت تግራይ مخال مس ابيو حانتن ناي موداتان سلت تطقيمون عقل صبس سقمت كوسري دالو كم زلو تسميع لهم أب زوبا معراب تግራይ بتحتورا حيل صنت تزلو نصو حزبنا سبيل سرفانتن بعلماميت نابتي ناي سراويت بلصقنا بمقبارن مس سراويت تግራይ كتاخوس بمقبار دحرتي زي ترف كخون زلو عاوت تي دي اف ونا بمونغو تغارو زلو متفنان كقصل مسرحن زبل كم زخونه يزحبر زلام ابزي نتم تغارو حواتنا كحلف زلو ملخت دما تعاوز زي ترف مخانو ترديهم منتخيلهم وغن تي دي اف بمخان حبو تلخو سيدم صلاع مليو تصراري قهوت سرحو تزي كوين دما بزي ملكتهم طاطا يلن علون لهم تحابر تورار نصلن كيخونو طبو ملختك بصحو من نقبر زبل ملخت وني حلاليف زلام زوم ورت زيوم بتحدى قاص عبو شررنا سراويت تግራይ درون كم تتقم يقلصلو سراويت تግራይ كاب جبس تقبلو درون عبتو كم زو على زقلصو توم وررتي كبير مدنقاص كم زفتر لاموني زحبر زلام ازو دمان ملا ابلات مكلخالت هاجر كبير مدنقاص زفتر خوينو زمدنقاص كع حيل عيرت هاجر سماين مدرن حيزنا لنا بمبال زفكرو زنبر فخرا زبرعن خوينو بغرኛ ዓለም ዘመስከረ بقع زلو سراويت تግራይ لومي درون تعاطيو زكايد زلو قال سدمان سراويت فيدرال ادناغيط والام بخال زينا دما منግስት تግራይ دما بزوصو مغلصي سراويت تግራይ ابتيا بشررنا زنبر وقع عوت كم زحفسون يغليطو زالام ات مغلصي كم زملاخته جنوسايدا ولق ملاخ سرعات بلصقنا بعلت 25 حمله 2018 عام سمرت كاب وقحتا جيميرو اب معراب تግራይ بانفت شررينا بلعل سراويت تግራይ قلع وقع كم زخفته زفلات يوم ابتو وقع هزوص حيلتات دغفته وهيل صوع محمد حمدن داغلو ويدما حميت زمرحاتو حيل السودانن ابت خباب تجديدهم مستعخبوا عطواتن ونستساتفوا خينهم عصب سراويت جنوسايدا والقملاخ سرعات بلصقنا دما بعسله تداغوينو علن زبلو كل عينت عقمتات حيل مدرن ايرن تطقيمو ابو غحتا جميرو كسابا غامش تدغاغام متقعتات ككايد كم زفتنايو اجليتو زلام يخون بريبل كاب منግስት تግራይ زوص مغلصي فتحاو علامات حنگيتو حدر سواعتي عبرن زبلجغنا سراويت تግራይ اتي تانديدو زمص وراري بممكات نحل مسألة كفشرو كيلو الله بمخالو دما سراويتنا لمون كمت مال بقيا زنتون تاريخ سند زخرعن مستنكراو جغنነት فصيم الله كبرن موسان دما يغبو خبلي مغيسو زالام اتي تداغينو زاتو عصب سراويت بلصقنا مشارختون مرعيو زحزن منقد زحلق خوينو حزت كالات عنا معراب تግራይ ጎንደርን ከባቢውን በወጋዓት ጸላኢ ዓብለቅለቅ ኢልና አለዋን እዚ ሲዕቡ ድማ ብትኸባብ ንተፈጥረ ምድንጋጥ ምሽፋን ብዙሓት ውጋዓት በአውሮፕላን ተጻዒኖም ናብ ካልኦት ከባብታት ኢትዮጵያ ተወሲዶምን ይወሰዱን ለው መራኸብቲ ዝኾኑ ስልክን ኢንተርኔትን ድማ ካብ ምዕራብ ትግራይ ዓጺ ወሎ ክብል ይገሊጡ ዘላም በልጽግና ንህዝብ ትግራይ እንተየብረ ተፈጺሙ ክድቅሳ ይኽልን ዝብል መግለጽ መንግስት ትግራይ በመኻዱ ድማ ትማሊ ዝፈተኖ በዕስለ ዝተሰነየ ወራራ ብዙኾነ ዋን ብዙኾነ አንፈት ክቕጽለሉ ከም ዝኾነ የጠራጥረን በመባል ህዝብ ትግራይ ድማ ህልውኑ እንድሕነቱን ሉዓውነቱን መስራዕ ተወስሩ ናይ መውሓዝ ሕጋውን ተፈጥራውን መስራ ኣሎ ስለዚ ድማ ኣብ መንጎ መብራስን ምህላውን ኣብ ዝካየድ ግጥም ወሳና ዓወት ናይ መን ምዃኑ ዓለም ተመክሮ ኾነ ናይ ባዕልና ታሪኽ ያው ምስክሪ በመባል ይገሊጹ ዘላም
بتمساسال زينام كاب وعلو جنبار معراب تجراي شررينا مسمر زنبرو زرزر زموتون استمارخون كاب امونات مجتاز ترخب حابريتا تقالي حلام صحابريتا دما فركاش وتادر عبي احمد قبل على احدوتات معراب جنبار جمر قلع قينات حي السراوي تجراي عردو نزي مدفار بسوطو مكلخال كم صنحن يزغل زلام تقع السراوي عبي احمد المشارخت دما فشيلو ايو جغننتن حلاقتن عرموشش احدوتات معراب جنبار ابي مولو صرمت قعت تسغاغيرن قبل على لاي كبيد عنوتا وريدن الله يبلتيز تواب حبريتام ابزو جز تساتفو وجلعتو حيلتا ابي احمد معراب ازي جانجاويد ملشا ويد ما دعم السريع زبعت كزن استسمعتو حيل ملشان بوليسن كوينام اب صلا ازورد ناي سبن وتادراو نبرتن كيسارا دمام مروخ حيل سب بحفشا 371 كوينام 266 وتادرات اثيوبيا 7 بوليس 37 ملشا 61 عطوق زبعت كزن جانجاويد ملشان مخانمي ترغاغيصو زلام زموت دما بحفشا شنكلت 297 كم زخون استحبروا خينو 943 وتادرات ابي احمد 132 عطوقات زبعت كزن جانجاود ملشان 213 ملشا غوندر 9 بوليس مخانمي تغليص سلام قسلات دمان هوسبيتالات حمران دانشان غوندر تبتاتينو ملو كبلو ابلات ارم 7 زلاخ وحبريتايو تملكيتو زلام بتمساسال دما استمارخ نبرت حدا امبولانس حدا ناي ماي مغعازيت اورال حدا زعسران 3 صعنت اورال كلته دشقاز تغطملن باترولات حدا تتኳስ صعنت اورال كلته مدفع زغوتا تراكتر حدا مورتر 182 3 دشقا 13 برين 903 كلاشت 93 وتادراو راديو بركت زبلو تتኳስትን وتادراو نبرت صلان تمنزيعلام استقاصل نبرت صلا دما كلته امبولانس 3 اورال حدا زعسران 3 استغطملا باترول 3 مدفع زغوتا تراكتر مخننيو ترغاغيصو زلام اب وردا غلو خدا فلي بوتا زبان حصاص خير ناي صمدو مدب سيبو ناي وغ نفاريت كمسرايات يتحبير زلام اتتمال حمله 26 2018 عام تمرت منغست اثيوبيا اب كبير ጭንቀ አትዩ አብዘለለው ዋን ተማለ ድማነ ጭንቀ ዘጋድድ አብላ ስራዊት ኤርትራን ትግራይን በዕል ረከብ ከምዝ ጀመሩ ክሕበር ጸኒሄው እዚ ሲቡ ድማ ናይ አየር መጥቃዕትን ምክያድ ፈተነ ዝገብረ አብይ አህመድ አብላዕለቶም ናይ ጽምዶ ኃይልታት ብናይ ወግ አየር ፈተነ ምክያድ ይተገሊጽ ዘላሙ በተመሳሳለውን ሕዛብ خبابنا يدرون ناي مكيتال مقصاصات زكايد زلو خوينو بتمساسال دما ابي احمد مرح تግራይ تقتلو كينات زودا اسلا زمسلو بلعل منبر مرح تግራይ سقم تخوسد منقصاص جميرو كم زلو يزغل زلام بمسرت زدما امرارح تግራይ ابي تنقا كوسلو እንዳተነገረም ኮይኑ ጀኖሳይደር ابي احمد ዲፕሎማሲኛታት ኮሮኒ አመዝበል ተረክና ፈጠራ ቀኒሎ ሚዲያታቱ ወንና በግንባር ክትወርዱ ተዳለው ካብ ዝብሎም ሶሙናት ከም ዘቁፀረክን ይገርጻን ይحلام ድሌቱን ውጽኢቱን ግን ሰማይን መሬትን ኮይኑ ሀብት ዝነበረው ዲቪዥን ማዓርግ ሆስፒታል ጥራይ ለ400 ወቃታት ይማሎ ናብ ጎንደር ድማ ሰመንያ ዝኾነ ብሪፈር ተላይኹም ኣብ ካልኦት ሆስፒታላት ምዕራብ ትግራይ ወን ተመሳሳለ ቁጽርታት ከም ዘሎ ይዝግለጽ ዘሎም በዚ ተደናገጸ ምልሻ ምዕራብ ወን ከተተባሂሉ አቅቢጡ ወማሎ ዝበሉ ኮይኖም ትማለህቱ ጻውዒት ቀሪብሉ ሰረኸበ የለን ህዝብ መሐራውን ከም ትማለ ይኮነና አንጻር ናይ ሓባር ጽላት ተሰሊፍሎ ኣብ ሸረሪና ወን ከም ትማሊ ብዙሕ ጠፋሕፋሕ አይበለን ክብሉ ፍልፍላት ሓቢረመሎም بخالق زينا منግስት ፌደራል ለዝኸደ ዘሎ ሓላፍነት ዝጎደሎ ወታደራዊ ምንቅስቃስ ንኹነታት ዘባስ ሓደገኛ መንገዲ ዲፕሎማሲያዊ ማሕበረሰብ ዓለም መዳረግትን በቀረባ ክዕዘብዎን ክግምገምዎን መንግስት ትግራይ ተሓሳሲቦም ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ትግራይ ነዞም አካላት ኣብ ዝሓፎ መዘኻኸር ድብዳቤ ድማ በጀኖሳይዳዊ ተግባሩ ዝፍለጥ ስርዓት ብልጽግና ብልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ሓፈሻዊ ክባን ዕጽዋን በመግባር ዘየቋረጽ መጥቃዕቲ ደብዳብ ድሮን በመክያድ ብዕጡቃቱ ዘካይዱ ተደጋጋሚ ወታደራዊ ትንኮሳታት ዝለዓለ በደል ኣብ ልዕሊ ህዝብና እናፈጸመ እንትኸውን ናቱ መቀጸልታ ድማ 22 حمله بوغن معراب بتግራይ ሸረሪና ወታደራዊ መጥቃዕቲ በመخፋት ነዊሕ እዋን ስጋኣት ዝነበረ ሓደገኛ ኩነታት ናብ ዝኸፈ ኩነታት ክብርኽ ገይርወሎ ክብልዩ ከሲሱ ዘሎም ስርዓት ብልጽግና ስልጣን ካብ ዝሓዘሎ እዋን ጀሚሩ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ገበን ምጽና ዘረደቅ ሰባትና ካያደ መጽንሑ ዝሓበረት መግለጺ እቲ ስርዓት ዓለም ለኻው ገበናት ጽንተትን ዝበሃሉ ገበናት ኣብ ትግራይ ምፍጻም ይዝኻኺሩ ዘሎም ድሕሪ ስምምዕነት ምቁራጽ ተጻቦታት ፕሪቶሪያ ወን እንትኾነ ካብ መሰረታዊ ናይ ጥፋት ፖሊስታቱ ዝብገስ ክፋኣት ገበናት ስርዓት ይቅጽላሉ ከም ዘሎም በመሕባር ወታደራዊ ምድላዋት በመግባር ስቃይ ህዝቢ ትግራይ ንምግዳድ ዘቕሎ ጥፋትና ፈጸመ መምጽኡ አዝኻኺሩ ዘላም ሕዝውን አይዛዘም ኮን ዝበሎ ትልም ተግባር ጀኖሳይድ ንምምላእ በመዕላም ዘይዝኾነ ደፋእ ምኽንያት ዕላው ኩናት ምኽፋቱ ይገልጽ መንግስት ትግራይ ዲፕሎማቲክ ማሕበረሰብ ዓለም ለኸ መዳረግትን ኣብ ዝሓፈ ደብዳቤም እንተዚያ ቡሽት ዓድን ወጣን ዝነብር መላእ ህዝቢ ሓይልታት ጸጥታን ፖለቲካዊ ውድባት ሲቪክ ማሕበራትን ትካላት ሃይማኖትን ዝምልከቶም አካላትን ድማ ህልውናና
ዝፈታተን ንትል ወፍር ጽንተ ስርዓት ብልጽግና ምላሽ ንምሃብ በሓድነትን ጽንዓትን ክምክቱ ጻወይታ ቅሪቡ ዘላም ዘበትን የብሔራዊ ጽንተት ብዝብል መሪሕ ቃልና ተመርሕ መላ ህዝብን መሰሉ ብሔራዊ ክብሩን መንነቱን ንመኸተ ክዳሎ ድማ ይጸውዕ ዘላም ንህዝብናን እዋናዊ ህልው ኩነታት ሓበሬታን ዝመልከት መረዳእታታትን በመግላጽ ክፈለጥ ክዳሎ ምግባር ድማ ክንቅጽለልና ዝብል መንግስት ትግራይ ኣብ ዝወሳነ ኩነታት ህዝቢ ትግራይ ብስርዓት ብልጽግና ክፍጽሞ ካብ ዝኽእል ወታደራዊ መጥቃዕቲ ንምክልኻል ኣድላይ ዘበለ ጥንቃቐ ክገብር ድማ ተሓሳሲቡ ዘላም ከምኡውን ማሕበረሰብ ዓለምና ዝሓደገኛ ኩነታት ብቅርበት ብምክት ኣልፈጻሚ ገበን ጽንተት ንዝኾነ ስርዓት ብልጽግና ሓላፍነት ንዝጎደሎ ዝበሎ ወታደራዊ ምንቅስቓስ ክስዕቦ ንዝኽእል ሓደገኛ መዘዝ ክገምግሞን ኣብ ዝኽልል ዘሎ ኩነታት በዝግባእ ክርዳእን እዩ ኣተሓሳሲቡ ዘላም ክብራትን ክብራን ተኸታተልትና ንሰዓት ሒዝናልኩም ዝነበርና ሓበሬታታት እቶም ክትከታተልዎም ጽናሕ ይመስሉ ነይሮም ሰናይ ምክትታልኩም ግን ኣመስጊና